بس شنو؟ دشداشتك يا اخي. هسه دا يسجل؟ اي يسجل. شنو بشارع فاروق؟ تحية للموصل الله يحفظك. واهل الموصل. الله يحفظك. واروح فدوى الباب الطوق وشارع الجامعة. الله يحفظك. تسلم. واكو منطقة هيك جوا حي الوحدة. اي، احنا قاعدين بيها، احنا قاعدين بيها. واكو دكتور اسمه سعد المهدي صالح. هذا ما اعرف. دكتور حبيب قلبي. لا لا لا، مو سعد، دكتور سعد المهدي، دكتور سعد المهدي. المهم هم مصلاوي، تحية للموصل. لا، مو مصاب، ما اعترف، بس انا تعجبني. لا، هو صحيح، بس شنو حكي بغداد يعني. اي، يعني قصدي. يابا، نحن من الموصل. يا اخي السيد انت. المهم في وين الموصل واهل الموصل. بس شعر هيك. بس اكو شغله. اي. بدنا كبي. كبي معنا. هاي كبيرة. السخينه. اقل لك وقلي وصحن باقلي. هاي باقلي، انا اكلها هنا، باقلي ما اريد شبح، كبي شبح. اي. وشرزات من شارع الجامعة. الله. والله بعيوني، والله لو تجي فوق راسي. ولو تجي شنو؟ يعني ما راح تجيبها. تيجي، انا بس اريد ارجع والله العظيم. ان شاء الله تدزلنا من هناك. والله العظيم بعيني. شرزات والما تجيبها ادعي عليه بروحه. المهم تحية لكم واروح لكم فدوه. حبيب قلبي، حبيب قلبي. ان شاء الله نرجع البلد. بس ما يخالف، الشعر ولو همين شعر للحبيبه. لا، ماكو الحبيب بعد. هاي. حبيبه بغداد بس. أيوة. حبيباتي. يا والله. زين، شعر. صورني بالكاميرا، ركز على جروحي. اخ. تلقى العراق الحلو ساكن وسط. الله. close اخذني بعد، تشوف الدمع بالعين، ابكي على ناسي واهلي، ابكي على الطيبين، فدوى انا اروح ونذر لكل العراقيين. الله يسلم حلقك. على راسي. صورني بالكاميرا وثبتها صوره وصوت، صورني بالكاميرا، صور لا اموت، ولو متت يا صاحبي شغل لي هالكاميرا، شغلها حتى اموت. انا احب دجله الوفي ومن الفرات اشرب وارتاح يا صاحبي في شوفه من اتعب، لا تشوفني ابتسم انا الرمح بيه، مشتاق يا صاحبي لكل ام عراقية، تحية لكل ام عراقية مصلاويه. حبيبي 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 حبيبي، بس شنو؟ دشداشتك يا اخي. شوية اشوف بيها كفله، والله بيها. دشداشتك اذيتني. ماليتني فيها حبل من ناني. يلا حبيبي، كيف اكلت باشا وشربت شاي؟ والله السوالف وياك حلوة. انا اخوك. غير عادي، غير عادي. حبيبي، تاج راسي. كل الهلا، كل الهلا فيك. ترى انا وراكم. حبيبي، تاج راسي. لو ما تقدر باذن لا، 07 9. 9. لا، 07. حكي بغداد يعني. اي، يعني قصدي. يابا، نحن من الموصل. يا اخي. المهم في وين الموصل واهل الموصل. الشعر هيك. بس اكو في الشغلة بدنا كبي، كبي شبح، هاي السخينه. اقل لك وقلي وصحن باقلي. هاي باقلي، انا اكلها هنا، باقلي ما اريد شبح، كبي شبح وشرزات من شارع الجامعة. الله. والله بعيوني، والله لو تجي فوق راسي. ولو تجي شنو؟ يعني ما راح تجيبها. تجي، انا بس اريد ارجع والله العظيم. ان شاء الله تدزلنا من هناك. والله العظيم بعيني. وشرزات والما تجيبها ادعي عليه برمضان. المهم تحية لكم واروح لكم فدوه. حبيبي حبيبي. العراق، ان شاء الله نرجع البلد. بس ما يخالف، الشعر ولو همين شعر للحبيبه. لا، ماكو حبيبه. معود يا حبيبي. بغداد بس حبيباتي روح. اي والله. زين، شعر. صورني بالكاميرا، ركز على جروحي، تلقى العراق الحلو ساكن وسط. الله. close اخذني بعد، تشوف الدمع بالعين، ابكي على ناسي واهلي، ابكي على الطيبين، فدوى انا اروح ونذر لكل العراقيين. عزيزك عزيزك. الكاميرا وثبتها صوره وصوت. صورني بالكاميرا، صور قبل لا اموت، ولو متت يا صاحبي شغل لي هالكاميرا، شغلها على التابوت. انا احب دجله الوفي ومن الفرات اشرب، وارتاح يا صاحبي في شوفه بالمتعب. لا تشوفني ابتسم، انا الرمح بيه مشتاق يا صاحبي لكل ام عراقيه، وتحيه لكل ام عراقيه مصلاويه. هذه أول مرة أحس كل عشق، كل عشق. انطيني فرصة أتنفسك، خاف أختنق. حبيبي.